السلام عليكم. وصفة مغربية للناسور الشرجي. هذه الوصفة فعالة ومجربة جدا. متكونة من 3 زيوت: زيت الحنظل وزيت القسط الهندي وزيت البلوط بمقادير متساوية. نخلطهن ويا دهن حر، دهن حيواني يعني لية الخروف. وبعدين من يمتزجن بالحرارة نعبيهن بعلب ونستخدمهن. راح يكون الفعالات جدا وإن شاء الله ما يخلن أثر للناسور.